السلام عليكم البنات. اليوم واحد الطبق ديال سباغيتي خطير بمعنى الكلمة، يستحق يتجرب وغادي تشكروني عليه. اول شيء غادي ناخذ واحد الطنجره غنديرو فيها الماء والملحه ونخليوها تسخن، وناخذ بصله غنشلضوها ونديروها في مقله، نضيفو الملحه والابزار والزيت ونخليوها تشحر، نقصوا عليها البوطون ونخليوها تقلب شويه عليها. واللي بغات تضيف حتى الفلفل الالوان راه يمكن لك تضيفيهم، حتى هما كتقطعيهم مربعات وكديرهم يتشحروا مع البصل، وحتى لي شامبينيون الا كنتي بغيتيهم حتى هما كديروهم يتشحروا. وفي هذا الاثناء كيكون الماء ديالنا صطاب، صافي كناخذوا سباغيتي وكنديروها تسلق.